السلام عليكم مشاهدينا الكرام، مرحبا بكم. غادي نحضروا اللسان ديال البقري، ويمكن لكم بهذه الطريقة هذه تحضروا باللسان ديال الغلمي. كما كتشوفوا معايا عندي اللسان ديال البقري كامل، عندي ورقة سيدنا موسى، عندي الفصوص ديال الثومه. هذه غير بغيت نوريها لكم، راه عندي باقي المقادير، البصله وباقي داكشي الاخر. المهم هذه غير الطريقة الاولى. كنجيب اللسان كنغسلو مزيان، كنظفو. باش غادي نحيد له هاد القشرة اللي حرشه، غادي نديرو في الماء طايب، غندير فيه شوية د الملحة وندير فيه هاد الورقة ديال سيدنا موسى. بسم الله. كنجيبو اللسان ديالنا، بسم الله، كنديروه يتسلق. باش كنحيدو له ديك القشرة ديالو، نديرو مليحة. شوفوا معايا، غادي نسلقو مزيان حتى نشوف هاد القشرة كتحيد بسهولة. غادي نحيدو من هاد الماء. دابا سلقت اللسان ديالي كما كتشوفوا، ماشي اللسان ديالي، اللسان ديال العجل اللسان ديال العجل كما كتشوفوا، باش كتحيد لنا هاد الجلدة بسهولة. هانتوما نقدروا نحيدوها بالموس، نقدروا نحيدوها بيدنا كما كتشوفوا معنا. دابا غادي نقطعوه، بسم الله. دابا طايب، دابا غادي نشرملوه دغيا كيوجد. نتوما كما كتشوفوا معنا كنقطعوه، والتقطيع كيبقى كل واحد والاختيار ديالو، قطعوه كما بغيتو، طريفات كبار صغار ماشي مشكل. نتوما كيجي لذيذ، كيجي هشيش مع العجل صغير، يجي اللسان داكشي الرفيع. دابا عندي الطاجين عملته على المجمر كيسخن كما كتشوفوا، البخور طالعين منه. غادي ندير شوية ديال الزيت بلديه، غادي نعبرها بمعلقه، جويجات 3 ديال المعالق، والزيت كتبقى على حسب الذوق كل واحد. معلقه ديال الرومية. دابا غادي نديرو البصله. البصله كيبقى على حسب افراد العائلة ديالك، غندير غير القياس ديالي وانتم ديروا القياس ديالكم. الثومه الكمية مهمة، كتجي كتواتا مع هذا اللسان هذا. نديرو المليحه مع البصيله. علاش كنديرو الملحة دابا؟ باش البصله دغيا كطيح، غير القياس. دابا غادي نخليو البصله ديالنا تشحر مع هاد التويمه، شحروها مزيان مزيان، من بعد نرجعوا معكم. شحرنا البصيله ديالنا والتويمه على هاد الطريقة هذه باش كيجي لنا داكشي لذيذ. دابا غادي نزيدو الحيمه ديال الراس ديالنا ولا اللسان، بسم الله. غنديرو الكيمون كما كتشوفوا معايا، الكيمون بلدي ويلاه طحناه، يجي من داكشي الرفيع، كنطحنو على اليد، كنجيبو وانا كنطحنو في الدار. واللي عنده بارد عمل الكتاره عامرة، انا هذا يلاه طحنتو باقي مجهد، ندير غير واحد شوية. ندير الخرقوم، ندير سكينجبير، ندير الشاوليه ولا الفلفله الحمراء، خليه يتشحر مزيان بهاد الاقامة. ومن بعد الا كان خصنا نزيدو له شوية د الماء غادي نطيبو الماء يكون طايب. عمركم ما ديروا الماء باردين في الطاجين، المهم الماء سخون. غادي نسخنوا واحد شوية د الماء وغادي نزيدوه له ونزيدو الربيع. كما كتشوفوا معنا دابا حنا شحرنا لسان العجل. دابا غادي نزيدو الحمص كما كتشوفوا معنا. على فكرة الحمص انا عندي مرطب ليلة كاملة وطايب، سلقته في الماء، طايب في الماء باش ما يتعطلش علينا. بسم الله. دابا غادي نزيدو الربيع. نخليوها يتشحر وغادي نزيدو واحد كويس ديال الماء طايب ومن بعد نرجعو معكم. بقاو معنا. ها انتم مشاهدينا الكرام التشحيره ديال الطاجين. غنقول لكم غزاله داكشي رفيع كيف كتشوفوا معايا. دابا بقى لنا غير نخليوه يزيد يشرب واحد شوية ديك المرقه وديك التغميره. ها انتم شوف على التغميره وعلى تعليكه داكشي. ازيد واحد 5 دقائق ونقدموه ان شاء الله. بسم الله. الطبق ديالنا وجد، يجي داكشي الرفيع معلك معسل روعه، اللذة وكلشي فيه. وكنتمنى تجربوا الطريقة ديالي وتنجحوا فيها، وغادي تنجحوا فيها الصراحة. كيجي من داكشي الرفيع والطريقة بسيطة. ولا عجبكم ما تنساوناش ب les j'aime وال commentaire ديالكم مزيونه كما قلت لكم. وتحية كبيرة لكم مشاهدينا الكرام داخل المغرب وخارج المغرب، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.